السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي قناة شوات وردة، كنرحب بكم من جديد وكنتمنى تكونوا بخير وبألف خير وبصحة جيدة عند مشاهدتكم لهذا الفيديو. هذا الفيديو اللي غنقدم لكم فيه مادلين بنكهة الحامض أو الكب كيك. بقاو معايا وشاهدوا الفيديو من الأول حتى الأخير باش تعرفوا على المقادير والطريقة ديال التحضير. ولتحضير المادلين كنحتاج 4 كيسان ديال الدقيق الابيض من النوع الممتاز، قريصه ديال الملحه، 2 ساشيات من الخماره الفوريه من وزن 8 غرام، 2 كيسان ديال السكر سنيده، كاس ديال الماء، 2 كيسان ديال الزيت نباتيه، معلقه كبيره من حليب بودره، معلقه كبيره من نكهه الحامض او قشور الحامض، 4 البيضات. بسم الله على بركة الله. كنوضع البيض في الإناء اللي غادي نخدم فيه العجين ديال المادلين، ثم كناخد الخلاط اليدوي أو الضرب الكهربائي، ثم كنضيف القليل من الملح، ومن بعد كنضيف سكر حبيبات. كنخدم مزيان هاد البيض مع هاد السكر حبيبات حتى كيذوبوا الحبيبات ديال السكر. ومن بعد غادي كنضيف الزيت وكنخلط، ما كنحبش. يعني الوقيته اللي غنضيف هاد العناصر ما كنحبش من التخلاط، كنخلط مزيان. ومن بعد غادي نضيف الماء. بالنسبه للماء البنات يمكن لكم تعوضوه بكاس ديال الحليب، وكتخلط هاد العناصر مزيان مع بعضياتهم كما كتشاهدوا معايا. كنخلطهم مزيان، ثم كناخد 3 كيسان ديال الدقيق، كنخلطهم مع 2 ساشيات ديال الخماره الفوريه كما كتشاهدوا معايا، ثم كنضيف عليه حليب بودره وكنخلطهم مع بعضياتهم. ومن بعد غادي ناخد الصفايه كما كتشاهدوا معايا. غادي ناخد الصفايه وغادي نوضع فيها هاد العناصر اللي خلطت مع بعضياتهم، وغادي نغربلهم على الخليط ديال البيض وديال الزيت وديال السكر السنيده وديال الماء. غادي ناخد الخلاط اليدوي وغادي نخلط مزيان هاد الدقيق اللي ضفتو على العناصر اللي سبق لي خدمتها من قبل. بالنسبه للدقيق البنات خديت غير 3 الكيسان وضفتهم في الاول كما كتشاهدوا معايا، وخليت كاس ديال الدقيق اللي غادي نضيفه بالتدريج من بعد. غادي نخلط مزيان هاد العناصر مع بعضياتهم كما كتشاهدوا حتى كيتخلط ليا الخليط مزيان، وكنشوف العجينه اللي غادي تكون عندي. الا كانت ثقيله ما غاديش نزيد كاس ديال الدقيق، والا كانت خفيفه غادي ناخذ الدقيق اللي عندي وغادي نبقى نضيفه غير بالتدريج وانا كنخلط حتى كنحصل في الاخير كما كتشاهدوا معايا على واحد الخليط اللي كيكون ثقيل شويه على الخليط ديال الكيك. يعني العجينه ديال المادلين كتكون ثقيله شويه على العجينه ديال الكيك كما كتشاهدوا معايا. وهذا هو الشكل ديال العجينه ديال المادلين اللي في الاخير كنحصلوا عليه، كيكون ثقيل على العجين ديال الكيك. ومن بعد البنات غادي ناخد قشور ديال معلقه كبيره ديال قشور ديال الحامض. ولا ما توفرش عندكم القشور ديال الحامض يمكن لكم تضيفوا غير النكهه ديال الحامض اللي كيعطي واحد المذاق زوين وواحد الرائحه زوينه في المادلين. غادي ناخد بلاستيك غذائي وغادي نغطي هاد الاناء وغادي نخليها هاد العجينه ترتاح تقريبا من ساعه حتى 4 ديال السوايع. قد ما ارتاحت لينا هاد العجينه قد ما كيجينا المادلين ناجح 100%. كنخلي هاد العجينه ترتاح ومن بعد من بعد ما ارتاحت لي العجينه البنات غادي ناخد هاد الكويغطات ديال المادلين اللي كيكونوا رقاق وكنوضعهم في ليمول كما كتشاهدوا معايا. وكنعمر هاد الكويغطات اللي عندي كلهم بنفس الطريقه، وغادي نخلي واحد الفراغ واحد تقريبا غير واحد الربع ديال الكاغط اللي ما كنوصلوش العجينه باش ملي كندخلو الفران ما كيفيضوا لياش. وكنعمرهم كلهم. يعني الكميه اللي عندي 24 حبه ديال الكويغطات عمرتهم كلهم بالعجينه اللي عندي كلها. يعني العجينه اللي عندي كلها اللي صاوبتها كلها عمرتها في 24 حبه ديال هاد الكويغطات باش في الاخير حصلت على 24 حبه ديال المادلين.
ومن بعد البنات غادي ندخلهم الفران اللي سبق لي شعلته خليته سخن مزيان. بالنسبه للفران ديال الغاز غادي نوضعهم بالجهه اللي فوق النار، وغادي نقص عليه العافيه ونخليها مهيله حتى كيطيبوا مزيان وكيبغيو يتحمروا. كنشعل عليهم الفوق ونخليهم يتحمروا. وبالنسبه للفران ديال الضو غادي نشعلو نخليه يسخن، ومن بعد غادي نخليهم يطيبوا على 180 درجه. كيما كتشاهدوا معايا هما تحمروا وطابوا من التحت. دابا غادي نشعل عليهم من الفوق نخليهم غير يتحمروا ياخذوا ليا داك اللون اللي كيكون مذهب كما كتشاهدوا معايا. وهادو هما لي مادلين اللي من بعد ما خرجتهم من الفران كما كتشاهدوا معايا غادي نقدمهم في الطبق ديالي، وغادي نزينهم بهاد العسل. غندهنهم بالعسل وغادي نرشهم بالشوكولا ملونه والشوكولا السوداء وبالكوك. بالنسبه للتزيين البنات كيبقى اختياري، كل واحد كيبغي يزين بالطريقه اللي كيبغي هو. وهذا هو الشكل النهائي ديال المادلين او لي كاب كيك اللي حضرته معكم اليوم. هاد لي مادلين كيجيو رائعين في المذاق وكيجيو هشاش وبنان. صدقوني البنات غادي يعجبوكم، جربوهم في بيوتكم وقدموهم لعائلتكم او كوجبه مدرسيه لوليداتكم يرافقوهم في المدارس ديالهم. البنات ما تنساولياش بجيم، ما تنساولياش التعاليق، وكنشكركم عليها بزاف بزاف على التعاليق الزوينه ديالكم. واللي باقي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس باش يوصلوا جديد شيوات ورده. واسره شيوات ورده غادي تكبر بكم ان شاء الله، ونقدم لكم المزيد من الوصفات والشهوات الرائعه. واستودعكم في الله الذي لا تضيع ودائعه، ولنا لقاء جديد في فيديو جديد ان شاء الله.